بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ثم أما بعد. أيها الأحبة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نستكمل أيها الأحبة الكرام بعض الطاعات التي ذكرناها ونقوم بها لله عز وجل في العشر الأوائل من شهر ذي الحجة. الذكر، احنا قلنا التكبير، طب الذكر في العشر الأوائل من شهر ذي الحجة. قال الله عز وجل: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا سائرين إلى الله عز وجل، رجالا من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم. منافع، ما هي المنافع التي تعود عليهم؟ هذه المنافع هي ثواب نسكهم وأعمالهم وطاعتهم ومكاسب تجارتهم وغير ذلك، ليشهدوا منافع لهم. وماذا يصنعون؟ ويذكروا اسم الله في أيام معلومات. قلنا قبل ذلك قول ابن عباس أنها العشر الأوائل من شهر ذي الحجة، ويذكر اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. وما هي بهيمة الأنعام؟ الإبل، البقر، الغنم، على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير، أي الذي اشتد فقره، الذي اشتد فقره. فالذكر قرين هذه الأعمال وهذه الأيام. وفي آيات أخرى قال الله عز وجل: واذكروا الله في أيام معدودات. واذكروا الله في أيام معدودات. والأيام المعدودات هي أيام التشريق، اليوم 11 و12 و13 من شهر ذي الحجة. هذه الأيام المعدودات. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. طيب، آيات تانية قال الله عز وجل: فإذا قضيتم مناسككم، يعني خلصتم، خلاص خلصتم آخر شيء اللي هو يعتبر طواف الوداع بالنسبة بالنسبة للحج. فإذا قضيتم مناسككم اعملوا إيه؟ فاذكروا الله. كمان ما احنا كنا في ذكر بعد ما تخلصوا كمان الطاعة وبعد ما تخلصوا الحج فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. كان معلوم لهم مجالس، أهل الجاهلية لهم مجالس بعدما ينتهون من مناسك الحج ويتفاخرون فيها بين أحسابهم وأنسابهم وقبائلهم وإلى غير ذلك، فيكثرون ذلك بعد الانتهاء من مناسك الحج. فقال الله عز وجل له: فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا، أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق، يعني من نصيب، ملهوش نصيب في الآخرة. ومنهم، اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين، ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. يعني آيات كثيرة كده. هذه الآيات تذكر، تأمر بالذكر في هذه الأيام وبين المناسك وبعد الانتهاء من المناسك والانتهاء إلى. لماذا؟ لأن الذكر حياة القلوب. ذكر الله عز وجل حياة القلوب، كما أن الطعام والشراب حياة البدن، فإن ذكر الله عز وجل فيه حياة لهذا القلب. القلب الذاكر، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. القلب الذاكر قلب حي، والقلب الغافل الآخر الذي لا يذكر الله عز وجل هذا قلب ميت، وهذا قلب ساهن لاهن بعيد عن الله سبحانه وتعالى. فذكر الله عز وجل له فوائد كثيرة جدا جمة، فيقبل العبد على ربه عز وجل في ذكره سبحانه وتعالى. قد يسأل السائل: طيب كيف أذكر الله عز وجل؟ أفضل شيء تذكر به الله عز وجل هو كلامه عز وجل، وهو القرآن الكريم. تقبل على القرآن الكريم: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تكسب. لماذا؟ من قرأ حرفا من كتاب الله كتب له حسنة وحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. أعظم الذكر هو
القرآن الكريم. الاستغفار، التسبيح، التهليل، لا إله إلا الله، التسبيح سبحان الله، التحميد الحمد لله، التكبير الله أكبر، الحوقلة لا حول ولا قوة إلا بالله. أفضل ما قاله النبي صلى الله عليه وسلم والنبيون كما جاء عنه عليه الصلاة والسلام: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. كلها أذكار نتقرب بها لله سبحانه وتعالى في مثل هذه الأيام العظيمة. نتنوع من ذكر لذكر آخر لتحيا هذه القلوب وتنعش هذه القلوب بذكر علام الغيوب سبحانه وتعالى. ففي ذلك فضل كبير عظيم عند الله سبحانه وتعالى. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا، مش ذكر بعدد معين، ذكرا كثيرا، وسبحوه بكرة وأصيلا. من أراد أن يذكره الله عز وجل فليذكر الله، فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. من ذكر الله عز وجل في نفسه ذكره الله عز وجل في نفسه، ومن ذكر الله عز وجل في ملأ ذكره الله عز وجل في ملأ خير من ملئه، كما جاء في الحديث القدسي عن الله تبارك وتعالى. فلنقبل عباد الله على ذكر الله عز وجل. اجعل هذا اللسان رطبا بذكر الله سبحانه وتعالى، كما نصح النبي صلى الله عليه وسلم وأوصى النبي صلى الله عليه وسلم رجلا من الصحابة: لا يزال لسانك رطبا. كلمة رطب يعني ايه الرطب؟ الرطب عكس الجاف. الجاف الذي ذكر وانقطع بشيء واحد، لكن الرطب هو اللسان المبلل، اللسان الدائم الذكر، ينتهي من كذا فيذكر الله عز وجل يعني بذكر آخر لله عز وجل. وكما ذكرنا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أفضل خير الدعاء دعاء يوم عرفة، وخير ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. فلنستعد لهذه الأيام أيها الأحبة الكرام بطاعتنا لله عز وجل. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبلغنا وإياكم إياها وأن لا يحرمنا فضل طاعته سبحانه وتعالى. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم.